إذا السلام عليكم ورحمة الله إخوتي الطلبة، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنخصو الطلبات الثانية بكالوريا، اللي غنخصو الطلبات الثانية يعني إس2 بالتعليم الجامعي. دونك اس ام بي اس ام سي اس ام. دونك غنشوفو فيه في هذا الفيديو ان شاء الله إلكتريسيتي تاع اس 2. غنديرو اون بتيت ريفيزيون وان شاء الله وغنديرو واحد ليكزارسيس يعني بسرعه. اذا الكتروستاتيك نعاود نقولها. بالنسبه الكتريسيتي الكور اللي بغى اختصار ديال الكور مفسر ولا ريزومي مزيان خاصو يمشي لاشين تاعي في اليوتيوب. دابا نديرو لا ريزومي ديال الكور اللي ما هو اساسي. دونك في الكتريسيتي ما هو اساسي فيه؟ خاصك تعرف اول حاجه، خاصك تعرف لي ديستريبيسيون دي شارج. صافي. دونك لي ديستريبيسيون دي شارج ضروري خاصك تعرفهم في الكتروستاتيك. هذه ديستريبيسيون دي شارج. دونك عندنا ديستريبيسيون لينيي. دونك بيان لينيك بحال. دونك عندنا ديستريبيسيون لينيك و كاين عاوتاني لي ديستريبيسيون دونك انا كنعطي ما هو اساسي اللي كيتحط في التمارين وفي لي زيكزام. هذا هو ما هو اساسي. دونك خاصك تعرف ديستريبيسيون كيقولوها لينا في لينونسي ديال البروبليم. كيقول لك مثلا سوا اون سفير او بيان اون سبير او بيان اون سيلندر او بيان اون ديسك دو ديستريبيسيون de charge linéique ou bien surfacique ou bien volumique. المهم هادو لا بدا يقولهم لك. دونك كاين عاوتاني ديستريبيسيون سورفاسيك مزيان سورفاسيك. كاين عاوتاني ديستريبيسيون فوليميك. دونك ديستريبيسيون فوليميك. دونك اش كتعني هادو؟ دونك تري امبورطون هادو خاصك ترد ليهم البال في لينونسي ديال البروبليم. دونك الا عطا لك ديستريبيسيون لينيك، دونك الا عطا لك ديستريبيسيون لينيك يعني اش كيعني هذا؟ يعني انه دي كيو ايتيغالا لامدا ديت ال. وهاد لامدا شنو هي؟ هي لا دونسيتي لينيير. دونك عندنا عاوتاني في هذه الثانيه دي كيو ايتيغالا سيغما ديت اس. وعندنا هذه دي كيو ايتيغالا رو ديت في. دونك تري امبورطون هادو. دونك اللي مهم عاوتاني في هذا في هذا الكتروستاتيك اللي مهم عاوتاني خاص يعرفوا الطلبه هو لو شون électrostatique. Très important. Donc, le champ électrostatique, EM, ou bien dit EM, est égal à 10Q sur 4P epsilon 0 R au carré. Donc, le potentiel électrostatique. Donc, le potentiel électrostatique. Donc, le potentiel électrostatique. Le potentiel électrostatique, dérivé de V de M est égal à
dit Q sur 4P epsilon 0 R. دونك فين جات هادي جات من هنايا، حيت عندنا واحد العلاقة بين هادي وهادي اللي هي كالتالي. دونك العلاقة بين هادي عندنا واحد لا غولاسيون اونتر هادي، دونك لو شون اي لو بوتونسييل هي كالتالي: E est égal à moins grade de V. moins grade de V. هذه هي العلاقة اللي كتربط بين هذه وهذه. هذه انطلاقا من هذه حصلنا على هذا البوتنسيال. دونك كيفاش كدير لانتيغرا ديال هذه بارابور ديت ار وكتحصل على هذه. دونك هادشي راه باين. دونك اللي مهم عاوتاني في الكتروستاتيك لا تيوريم دو غوس. Le théorème ou bien le théorème de Gauss. Le théorème de Gauss. Donc le théorème de Gauss. Donc le théorème de Gauss très important. Donc on a le théorème de Gauss. اش كتقول لنا؟ donc كتقول لنا donc le flux هذا le flux. Donc le flux d'une surface fermée E dit S surface fermée. ضروري خصك دير هادي. اش كتعني هادي؟ donc la surface fermée est égale à la somme des charges Q intérieure sur epsilon 0. دونك تري امبورطون هادي فاش كتطبق هادي كتطبق في لاسفير، في سيلندريك او بيان سيلندر، لا سبير، في الديسك، هادو كاملين كتطبق فيهم اي حاجه فيها سيركل فيرمي كتطبق فيها هذا تيوريم دو غوس. اي تري امبورطون تري امبورطون. هادي كتحط في لي زيكزامان اكيد 100% كتحط فيها، وغنشوفوا فيها ان شاء الله. غنشوفوا واحد ليكزارسيس هادي في السيلندر. اليوم غنشوف في السيلندر انفيني واحد ليكزارسيس يمشي اكزارسيس في السيلندر انفيني السيلندر. ومن بعد ان شاء الله غنشوفوا سفير ديسك في لي زيكزارسيس. غنحاولوا ان شاء الله نشدوا شي لي زيكزارسيس ديال لي تيدي ديال لي زوطر فاكولتي وان شاء الله ونخدموهم. دونك تري امبورطون عاوتاني اللي مهم عاوتاني في هذه هو كيفاش. دونك اللي مهم عاوتاني هو الانرجي الكتروستاتيك. هذه الانرجي الكتروستاتيك كنرمز ليه بهادي كتساوي 1 demi Q au carré fois C. كيقول لك حسب ليا الانرجي الكتروستاتيك. دونك وعندنا عاوتاني لانفلونس توتال. انفلونس توتال. دونك هاد لانفلونس توتال الا عندنا امتى كنطبقوا؟ الا عندنا مثلا لا سفير دو سفير، واحد سفير كرو، واحد سفير فهمتي بلان، ولا لو ديسك. تما فين كتطبق هاد لانفلونس توتال باش كتعرف اشنا هو الدور هاد لانفلونس توتال. كتعطي مثلا عندنا واحد دونك عندنا واحد 10 هذا ما سفير، مثلا عندنا سي 1 عندنا سي 2. دونك هنايا بلان، عندنا هنايا كرو، عندنا هنايا مثلا لا شارج كيو مثلا بوزيتيف. غاش غتكون هذه غتكون نيجاتيف. انت الا عندك عاوتاني سي 3 اش غتكون على حسب. دونك هكا عندك هنا كيو بوزيتيف، هنا تكون موان كيو نيجاتيف. مي الا عندنا هذا مرتبط بالوصول مربط الارضي، هاد
هذا سي 2 لا شارج زيرو اي نول. دونك هذا غنشوفو ان شاء الله في التمارين. هذا غير اون بتيت ريفيزيون ديال الالكتروستاتيك. وكاين عاوتاني الكتروسينيتيك. الكتروسينيتيك الله غنشوفوه فيه لا لوا دوم، وفيه عاوتاني لا دونسيتي دو كورون جي، وفيه هذيك لا ريزيستانس ايكيفالون او سيري او باراليل. غنشوفو ان شاء الله. دابا غنهضروا على الالكتروستاتيك، داكشي اللي مهم فيه. هادو تقريبا هادو كاع هما العلاقات المهمين في هذا الالكتروستاتيك. ولكن اللي تري امبورطون فيها هي هاد لي تيورام دو غوس. هادي هي تري امبورطون. اما حتى هادي لو شون الكتروستاتيك هذا خصك تعرف غير هادي. هنا فين غنجيبوها؟ فين كنجيبو هادي؟ الا قال لك حسب ليا لو شون الكتروستاتيك خاصك تعرف هادي الديسكو باش تعوضها. غتشوف عاوتاني لي نونسي دي زيكزارسيس اش عطا ليك، واش لينيك ولا سيرفاسيك ولا فوليميك. في لي نونسي ديال ليكزارسيس كيكون هذا. دونك وهذا من بعد الا لقيتي هذه، الا عرفتي هذه واش تطبق هذه ولا هذه ولا هذه 100% غايقولها لك في ليكزارسيس. كتعوض هنايا، من بعد كتحسب هذه لو شون، اذا لو شون كدير الانتغرال. مهم من بعد كاين عاوتاني واحد الحاجه مهمه تري امبورطون، مهمه نسيتها نمشي عليها، هي لي سيميتري. لي سيميتري اي les invariances. Les symétries et les invariances. Donc, les symétries, باش ينفعنا هاد لي سيميتري وباش ينفعنا هاد لي انفاريونس. ما دونك في الاول دونك غنشوفوا لي سيميتري. لا سيميتري مثلا باغيزون دو سيميتري كينفعنا باش نعرفوا اشنا هي لو فيكتور ديبون هاد لو شون. هذا مثلا كتلقى مثلا لو شون هو il dépend مثلا دو مثلا زد ولا او ار سيفون او ار. فين جبتي هادي؟ علاش بالضبط درتي او ار؟ علاش ما دير هنا او تيتا ولا او في؟ على حسب لي سيميتري. كتقول لي دو بلون، كتشوف عاوتاني فين كتجيب هاد لو بلون، كتشوف شنو هما لي كوردوني عطا لي في ليكزارسيس. واش عندك واش لي كوردوني سيلندريك ولا سفير ولا اشنو هما لي كوردوني عندك؟ الا عندك مثلا لا سفير كدير او ار او تيتا. مثلا اكزومبل، مثلا اكزومبل عندنا مثلا لا سفير. لو بروبليم عندنا فيه لا سفير، فهمتي؟ لا سفير في بروبليم. اصلا انت كتعرف شنو هما لي كوردوني ديال السفير، ضروري خصك تعرفهم، درتهم في اس ان. كاينه او ار او تيتا او في. هادو خصك تعرفهم لي كوردوني ديال السفير وديال السيلندريك. ما تقولش ما عرفتيهمش، هادو درتيهم في اس ان. دونك الا عرفتي لا سفير، دونك شحال من بلون عندك هنايا؟ اصلا نفترض كدير سوا مثلا كدير سوا غنشوفوها شي في التمارين بلاتي ان شاء الله. سوا مثلا اون بوان مثلا ام دون ليسباس. حيت في السؤال الاول كيقول لي في السؤال par raison de montrer que par raison de symétrie et des invariances que le champ EM il dépend de R, il est porté par R ou là il dépend de R. Donc كتقول لي سوا مثلا M un point مثلا un point soit مثلا M soit مثلا un point dans l'espace. Un point dans l'espace. Donc إذا عندنا لو بوان هنايا مثلا هنا عندنا سفيريك، لا سفير عندنا لا سفير بحال هكا. دونك لا سفير عندنا هي هادي. دونك عندنا دونك كيكون عندك هنايا لو بوان ام. هنايا إلا عندك هنايا لو بوان ام في لا سفير كيكون عندك هنايا مثلا او تيتا او ار. ها هي او تيتا او ار او في. هادي هي لو بوان ام. دونك الا جيتي فهادو شحال من البلون عندك هنايا؟ شحال من البلون عندك؟ لو بلون معروف بالنقطه دو زاكس. ها واحد البلون ام او تيتا او ار
دو بلون ام او ار او في كاين ولا لا؟ هاكاك دوك عندنا دو بلون واخا اجي نديروها. دونك افترض مثلا عندنا لو بلون مثلا كتقول لي مثلا عندنا مثلا نفترض سوا واحد بي ام كما قلنا هو او تيتا او ار الاول او تيتا ولا نقولوا او ار كنسبقوا او ار او تيتا. نحترموا شويه نحترموا الرموز هذاك سميتها او ار عاد او تيتا فهمتي. un plan continue le point M. Continue le point M. Donc عندنا عاوتاني واحد بلان اخر نسمو ليه مثلا بي بريم ام او ار او في. هو عندنا واحد البلان ام او ار او تيتا دو بلان اخر ام او ار او في. بزاف ديال الطلبه عند كيلقاو مشاكل بزاف هذا اشنا هو السيمتري اشنا هو لا فاريونس ما كنفهم فيه. هذا هو السيمتري. السيمتري باش كينفعنا بحال هكا كتلقى به الفيكتور لو فيكتور وعادي لانفاريونس يعني كتلقى فيها هذا كتلقى بها هذه. هذا هو الدور ديال السيمتري و لي انفاريونس. اش قلنا سوا بي بريم او ار او في ان بلون مثلا ان بلون نفس الطريقه ان بلون كونتينيو بوين ام دونك عندنا دونك اش قلنا عندنا دو بلون اي بي بريم. دونك اش نقولوا هنايا دونك في هذه الحاله دونك لو شون تقول لي سوا لو شون مثلا لو شون لو شون مات اي perpendiculaire à deux plans عندنا مثلا الا افترضنا حنا مثلا لو شون او il est perpendiculaire à deux plans. عندنا جوج ديال لو بلون ها واحد لو بلون او ار او تيتا او ار دو بلون او ار. supposons que le champ E il est perpendiculaire à deux plans. Donc il كانوا هاد لي دو بلون سون بيربونديكولير فين كيكون هاد لا بيربونديكولير فين كيكون هاد لا كيكون اوتوماتيكمون كيكون في او ار. دونك الا كان عندك لو شون او اي بيربونديكولير ا دو بلون ou bien l'intersection كنقول l'intersection تقاطع donc l'intersection de deux plans donc هاد l'intersection donc l'intersection de deux plans il est suivant à le vecteur ER. Ça fait donc qu'est-ce que donc le champ E suivant qu'est-ce que les suivants à le vecteur ER. donc هذه بيناها اش كيعني هذا. دونك عندنا او ار تيتا ولا كنكتب او ام كيكتب هنا او ام دونك مزيان او ام est égal او ار تيتا في او ار. دونك باقي ما بيناش هادو لو شون او ها هي كدير ليها لو شون او. دونك هادي دونك دابا نشوفوا دابا اشنا هي دونك اشنا هي هذيك le champ E il dépend de ER ou la θ ou la UF. Donc اشنا هما les deux variables qui sont nulles هنا qui sont indépendants. دونك في هذه الحاله غادي نديرو هنايا في هذه الحاله غادي نديرو l'invariance étude l'invariance étude
d'invariance. صافي كنخدموا l'invariance. Donc عندنا السفير. donc في هذه الحالة كندرسوا في هذا السفير. donc كندرسوا هنايا l'invariance de la sphère. donc كندرسوا هنايا donc l'invariance كندرسوا هنايا la variance. donc la sphère اش عندنا il a fait une rotation autour donc suivant ER. donc la variance par donc rotation suivant donc il a fait la rotation donc la rotation donc la variance par rotation. Ça fait donc suivant A et R. donc suivant la R. donc on a la variance عندنا هنا la variance عندنا suivant la R. اش كيعني هذا؟ donc كيعني هذا انه لو champ E ne dépend que de R. يعني il ne dépend pas d'état UV. اش كتعني هذه الهضره؟ كتعني بانه لو champ E M est égal لو champ R. هذه اللي كتبقى حيت عندنا الروتاسيون عندنا فقط suivant la R. هيا قصينا هذه فين قصيناها في لانفاريونس باغ انا كدير لانفاريونس باغ روتاسيون سوون اير. هي دونك سي سا. هذا هو الدور ديال هذه غير في لاسفير. في السيلندريك عاوتاني غدرس روتاسيون اي ترانسلاسيون. غادي ليها ترانسلاسيون. دونك هذا مهم غنشوفوا لاسفير ان شاء الله. دونك هذا هو المهم. دونك السيلندريك دونك غنشوفوا واحد اون بتيت دونك غنشوفوا دابا هذيك غنشوفوا لا تيوريم دوغوس ديال السفير هذه. دونك لا تيوريم دوغوس ديال السفير. دونك في السفير le théorème de Gauss ou bien cylindrique il est très important. Très important. Donc نشوفوا une petite exercice نشوفوا كاع une petite exercice un petit exemple. donc واحد exemple نشوفوا واحد exemple. شوفوا واحد اكزامبل مثلا اكزامبل. نشوفوا واحد اكزامبل مثلا ديال السيلان. نشوفوا كاع واحد دونك ها واحد اكزامبل. نشوفوا واحد اكزامبل ديتيرميني en tout point de l'espace le champ électrostatique. Alors exercice, un petit exercice. En tout point électrostatique créé par un cylindre infini. Alors, un petit exercice infini
de rayon, donc de rayon R est uniformément chargé par une densité volumique ρ. هذا هو un petit exercice. Déterminer en tout point de l'espace le champ électrostatique créé par un cylindre infini de rayon R et uniformément donc, chargé par une densité volumique ρ. Donc نحسبوا له الشون électrostatique ديال السيلندر انفيني. هذا هو المطلوب. دونك اش عطينا في المعطيات. دونك في هذه الاسئله خص دونك نعرفوا المهم فيه هو نعرفوا اش عطينا في المعطيات. عطينا لو شون دونك عندنا لا دونسيتي فوليميك. دونك كما قلنا قبيله خصنا اشنو هما لي ديستريبيسيون ديال الشارج نعرفوهم. دونك عندنا هما لي ديستريبيسيون عطينا لينييك، عندنا ديستريبيسيون سيرفاسيك، عندنا ديستريبيسيون فوليميك. اش عطينا هو في هذا ليكزامبل créé par une densité volumique ρ. Bien, densité volumique ρ. Donc نجيو هنايا 3 لي densité اللي عندنا ها هي densité volumique 10 Q égale à ρ دي في. هذه اللي غنطبقوا. دونك كما قلت لكم اخواتي الطلبه لابد في المعطيات يعطي لك واحد من هاد جوج، لابد يشير ليهم لينييك سيرفاسيك ولا فوليميك لابد. دونك هذا هو واحد اكزومبل نديروه ديال سيلندر. دونك نشوفوا لا ريبونس. دونك كما قلت لكم قبل ما نبداو ندرسوا لي سيميتري étude de symétrie et des invariances. نعاود عاوتاني باش كينفعونا هذوك لي سيميتري اي دي انفاريونس. ها هما لي سيميتري كينفعونا في ليكزارسيس حيت كيوري دونك كنحددو به هذوك لو فيكتور يونيتير. والانفاريونس كنشوفوا اشنا هي الانفاريونس، كنشوفوا هذيك الانفاريونس واش ار واش ايتا اف. دونك في هذه الحاله عندنا سيلندر. دونك نديروا لا ريبونس. لا ريبونس زين عندنا لو بلان. دونك ندرسو لا ريبونس. دونك اول حاجه واخا ما قالوها لينا دونك ندرسو ليتود دانفاريونس. علاش؟ باش نشوفو او ام اي سويفون واش او ار واش ار ولا تيتا ولا زيت. دونك عاد ديك الساعه نحسبو لو شون الكتروستاتيك بار لا تيوريم دو غوس. دونك ايتود اول حاجه étude des symétries. Étude des symétries. Donc هي السيلندر هي هذه. بالعربية الأسطوانة لاكس زيت، يعني بحال قلتي كدور على لاكس زيت. هاد الاسطوانه ولا السيلندر عندها لا باز، هذا كيتسمى لا باز 1 القاعده الاولى بالعربيه، لا باز الثانيه، وهذه كتسمى لا سيرفاس لاتيرال، المساحه الجانبيه. سيرفاس لاتيرال صافي، لاتيرال المهم لاتيرال المساحه الجانبيه بالعربيه. دونك المهم كما قلت لكم نحسبوا لو الشون الكتروستاتيك ديال السيلندر انفيني. هذه هي الطريقه. دابا ندرسوا ايتود دي سيميتري. دونك عندنا السيلندر. دونك ايتود دو سيميتري
دونك شنو هما لي كوردوني باش الا بغيتي درس هذاك لي سيميتري وبين لي زانفاريونس عندنا سيلندر يعني خاصك تعرف لي كوردوني سيلندريك ضروري. شنو هما لي كوردوني سيلندريك؟ عندنا او ار او تيتا او زد. عندنا او ار او تيتا او زد عندنا هما لي كوردوني سيلندريك 3. وكدير كيجي هنا كدير هنا لو بلان اول حاجه كدير سوا le point M dans l'espace. Donc soit le point M dans l'espace. Donc il y a شوف هنا عندنا le point M dans l'espace. اش كيكون عندنا دو بلان M E R E θ E M E R E Z. صافي كيكون عندنا دو بلان ها هو. دونك عندنا كيكون عندنا دو بلان وعندنا لو بلان M E R E θ. صافي حيت علاش عندنا إلا عندنا هذا إلا عندنا هنايا واحد لو بوان ام هكا صافي. دونك إلا عندنا لو بوان ام هنايا كيكون عندك هنايا او ار لي كوردوني كارتيزيان معروفين زيت. وكتكون عندك هنايا او تيتا مثلا افترضوا هنايا او تيتا بحال هكا فهمتي هكا اكس هنايا ايغريك زيت مزيان. حنا نفترضوا هنايا بحال هكا اما نورمال او تيتا تكون في هاد الجهه او تيتا تكون هنا غادي تكون هنا او تيتا. المهم كتكون عندك هنايا او ار دوك شحال دونك المهم الا افترضنا لو بوان ام دو ليسباس هنايا ها هي دونك فهمتي. دونك كدير سوا لو بلان. دونك شحال من لو بلان عندك هنايا؟ عندك دو ها واحد لو بلان ام او ار او تيتا الثانيه ام او ار او زد دو بلان صافي دو بلان. يعني بحال كنتي كترسمهم هكا عندك هنايا او ار ها هو او تيتا بحال هكا فهمتي او زد هكا او زد بحال قلتي خارج ولا داخل حسب هذاك التيربوشون. المهم تفضلوا حنايا خارج او ار او تيتا. في نظرك هذه هي لو بوان ام. شحال لو بلان عندك هنايا؟ عندك جوج باش كتعرف لو بلان نقطه وهذاك دو زاكس بحال مثلا او اكس و ايغريك. راه هذاك هو او اكس او ايغريك هذاك لو بلان فهمتي نقطه و فهمتي دو زاكس. دونك هذا دو بلان لو بروميير بلان ام او ار او تيتا. Donc, c'est un plan de symétrie. Qu'est-ce que vous voulez? C'est un plan de symétrie. Donc, فهاد الحالة كتقول donc E le champ E appartient à ce plan. Ça fait. Le plan الثاني عندنا deuxième plan le plan M الثاني شنو هو البلان؟ قلنا في لو بلان الاول M E R O تيتا. لو بلان الثاني غيكون M E R Z صافي M E R Z. هذا هو deuxième plan. اكتبوه لو بلان M E R Z. نفس الطريقة نفس الهضرة تقول est un plan بحال هكا est un plan de symétrie. Donc تقول donc le champ E appartient
à ce plan. Bien. Donc, عندنا في الأول. Donc, في الأول ها شوف. Le premier plan, le plan M, ER, Eθ est un plan de symétrie. Donc, le champ E appartient à ce plan. Le plan M, ER, EZ est un plan de symétrie. Donc, E appartient à ce plan. Donc, qu'est-ce qu'il y a là? Donc, donc, le champ E est l'intersection. Donc, le champ E est l'intersection de deux plans. Donc, شوف دير لي كاع l'intersection التقاطع بين هادو بلان فين كيتقاطعوا ام او ار او تيتا ام او ار او زد فين كيتقاطعوا اوتوماتيكمون كيتقاطعوا في هادي زين حيت بحال عندك كاين هنا او ار وكاين هنا دوك التقاطع ديال هاد دو بلان كيكون في او ار هذا اش كيعني هذا انه كيعني انه لو شون او le champ E dirigé selon ER. Donc, donc n EM, le champ au point M est égal ER θ Z ER. Yes. Donc, d'abord, on a le vecteur ER بأي طريقة بليتود ديال السيمتري. دونك باش دونك شنو هو الدور ديال هاد السيمتري؟ دونك بحال قلتي كتوري لنا لو فيكتور سويفون او عاد كيبقاو لنا هاد 3 انفاريونس. اشنا هو 2 انفاريونس اللي غادي يمشيو. دونك الا بغيتي تعرف شنو هما 2 انفاريونس اللي غادي يمشيو خصك درس دو فاريابل خصك درس انفاريونس. داكشي علاش سماوها لانفاريونس جات من لانفاريونس يعني كتشوف شنو هما لي دو فاريابل qui sont nuls يعني qui sont indépendants صافي. دونك دابا ندرسو étude des invariances. étude دونك اخواتي الطلبه اللي ما فهمش شي حاجه مرحبا به ممكن تسولوا في هذا البث المباشر اللي كنديروه اصحاب الطلبه الجامعه وكذلك يعني السنه الثانيه بكالوريا بسبب جائحه فيروس كورونا. نسال الله ان يلطف بنا. دونك في هذه الحاله عندنا السيلندر. اش عندنا في السيلندر؟ اش كدير شنو هما الحركات اللي كدير السيلندر؟ شنو هما؟ كدير الروتاسيون وكدير الترانسلاسيون وتور ديال اش؟ ديال لاكس زيت صافي. كدير الترانسلاسيون اي روتاسيون. دونك الا شدينا شي نقطه هنايا دونك هذه كدير عندها ترانسلاسيون يعني وكاين عاوتاني الروتاسيون هذيك كدير روتاسيون دي. دونك لي زانفاريونس اللي عندنا دونك كتقول هكا دونك كتقول إليا في سيلندر إليا invariance de la distribution donc distribution de charge. Donc il y a invariance de la distribution du charge par translation et par rotation. Autour de quoi? De quel axe? Autour de l'axe opposite. Par translation selon l'axe opposite. Donc اش كتعني هذه؟ إلا عندنا translation يعني أن E ne dépend pas de Z.
صافي ne dépend pas de Z. نعم. عندنا عاوتاني par rotation de l'axe au Z. Donc ça veut dire quoi? Donc اش كيعني هذا؟ كيعني ان E ne dépend pas de θ. Donc في الأخير donc on obtient donc que donc le champ donc il y a عندنا شوف il y a une variation par translation selon l'axe Z. Translation يعني E ne dépend pas de Z. Donc il y a عندك par rotation la variance par rotation autour de l'axe Z. شكون اللي كيدير la rotation automatiquement la Z. Donc Z donc ça veut dire E ne dépend pas de θ. Donc il y a عندنا E ne dépend pas de Z, ne dépend pas de θ par rotation et par translation, automatiquement E il dépend de R. Donc finalement E, le champ au point M est égal à E R du vecteur ER. Donc il dit les phrases. Par quoi? Par l'étude des invariances. Il y a un cylindre par cet exercice. Donc d'abord, le champ électrostatique il est suivant à ER et il dépend de R. Et Allah d'abord نحسبوا le champ électrostatique du cylindre infini par densité volumique. Donc par densité volumique. Donc نكملوا. Donc إذا بغينا نحسبوا le champ électrostatique ديال السيلندر كنطبقوا le théorème ou bien le théorème de Gauss. Donc نحسبوا دابا le champ électrostatique très important. هذا cylindre très important. راه كتحط في les examens هو ولا السفير ولا الديسك. Très très important. Donc دابا نحسبوا le champ électrostatique ديال الديسك. Donc calcul le champ électrostatique du cylindre. Donc il a بغينا نحسبوا le champ électrostatique du cylindre اش غنطبقوا هنايا. Donc utilisons le théorème de Gauss. Ça fait. Donc utilisons le théorème de Gauss. Donc le théorème de Gauss اش كتقول لنا؟ donc كتقول لنا le flux électrostatique d'une surface هذه كتعني surface fermée ضروري بحال مثلا السيلندر surface fermée, sphère surface fermée, disque surface fermée, spire surface fermée. اشنو مازال هادو كامل راه كتطبق فيهم التيوريم دو غوس حيت عندهم surface fermée. دونك لو شون الكترو وكل واحد راه عنده لو شون الكتروستاتيك ديالو كونستانت. دونك دابا لو شون الكتروستاتيك اون جينيرال او فوا دي اس راه كسبناه. دونك راه كسبنا لو شون الكتروستاتيك. دونك لو شون الكتروستاتيك ديجا راه غير نعاودو ليه. دونك لو شون الكتروستاتيك هو دونك هي او فوا دي اس نعاودو ايتيغال لا سوم ديال لي شارج انتيريور دي سور ايبسيلون زيرو. صافي. دونك اش عندنا سيلندر انفيني. دونك نرسمو السيلندر ها هي السيلندر. صافي. دونك هذه هي السيلندر. اش كاين دوك عندنا لاكس السيلندر كيكون عندها هو لاكس دو روتاسيون هو هذا زيت. كيكون عندها لا باز هذا كيتسمى مثلا
هذا كيتسمى لا باز واحد، القاعدة الأولى بالعربية، لا باز الثانية، وهذه كتسمى المساحة الجانبية بالفرنسية لا سيرفاس لاتيرال. صافي. هذه مثلا نسمو لها مثلا اس ان، هذه نسمو لها اس دو. صافي. هذه نسمو لها مثلا اس سيرفاس لاتيرال. صافي. مزيان. نفترض لو بوان ام هنايا، لو بوان ام نفترضوها هي هادي، واحد لو بوان ام هي هادي، لو بوان ام. دوك لو شون كنعرفو بلي انا هادي هي او ار. صافي. ها او زيت، ها او تيتا. دوك لو شون فين غيمشي هكا في لا سيرفاس لاتيرال. صافي. دوك هاد لو شون غيكون بحال هكا، غيمشي في هاد الاتجاه، اتجاه السيرفاس. يعني شنو هو؟ الي بيربونديكولير هادي، هاد لا سيرفاس الي بيربونديكولير هادي. صافي. دونك غنطبقو هذا لا تيورم دو غوس هادي. دونك اش بقى نديروها؟ دونك هادي اش كتعني؟ عندنا في لا سيرفاس في السيلندر عندنا دونك هاد لا سيرفاس هادي. دونك عندنا لا سيرفاس اس دو غوس، اس دو غوس، لا سيرفاس دو غوس ديال او فوا ديت اس هي هادي نحسبو هادي. اش عندك؟ هي شحال كتساوي؟ هي لا سيرفاس ديال هادي زائد لا سيرفاس ديال السيرفاس لاتيرال اس لا سيرفاس زائد هادي. هي شوف اش غنديرو، هي اس ديال لا باز الاول ديال هادي ديال لو شون او فوا ديت اس زائد اس ديال لا باز الثانية ديال هادي صافي. لا باز لو شون او فوا ديت اس زائد اس ديال لا سيرفاس لاتيرال، نسمو ليها مثلا لاتيرال ديال هادي. شتيها لا سيرفاس لاتيرال او فوا ديت اس. مزيان. اش عندنا؟ اش قلنا؟ بان لو شون او في هذا الاتجاه سيفون لا سيرفاس لاتيرال، يعني اش؟ لو شون الي بيربونديكولير على سيرفاس على باز الاولى اي بيربونديكولير على باز الثانيه. كاين ولا لا؟ واخا اش نقولو؟ دونك تقول ليه سور لي سيرفاس de base du cylindre عندنا لو شون او est perpendiculaire à dit اس، حيت لو شون مشى هكا. دونك لي بيربونديكولير دو باز. اش كيعني هذا؟ انه الى عندك البيربونديكولير يعني هنا او سكالير ديت اس ايتيكالا زيرو. هادشي ماتيماتيكمون باين هادشي. اش كتعني هاد القاعده عاوتاني؟ انه اس ديال لا باز هادو هادي كتساوي زيرو. لو شون او ديت اس كتساوي اس ديال لا باز دو لو شون او ديت اس ايتيكالا زيرو. كاين ولا لا؟ مزيان. اش بقى لينا لا سيرفاس لاتيرال. هذا اللي بقى لينا. مزيان. دونك اجي هنايا كدير او فوا ديت اس لاتيرال سيرفاس لاتيرال كيساوي هذا يديبون دو ار. كاين ولا لا؟ او ار فوا ديت اس لا سيرفاس لاتيرال المهم كيساوي
كنخرجوا هذا او ار اش بقينا ديت اس دونك يساوي او ار او ديت اس ديال السيلندر هي 2 بي ار اش. هذه باينه. المهم ديت اس نديروها هنايا دونك في الوسخ كدير ليه هذه ديت اس. المهم كتحسبها نتايا هي اش هي ار. المهم ديت تيتا المهم ديت زيت ار ديت تيتا. المهم كتخرجت ار ديت تيتا المهم من 0 حتى 2 بي ديت زيت من 0 حتى الاش. المهم كتلقى فيها هذه صافي ديت اس هي هذه. دونك اش كيعني هذا؟ دونك اش كيعني هذا؟ بانه دونك لو شون ديال السيرفاس دو غوس كيدير او سيفون سكالير ديت اس كيساوي 2 بي ار اش او ار صافي. دونك هذا دونك دابا بقات لينا هادي غندرسوها على حساب لي كا. عندنا واحد لا شارج اللي عندنا نفترضوا هنا عندنا واحد لا شارج صافي. نفترضوا هنايا كيو انتيريور دونك لا سون ديال كيو انتيريور عندنا واحد لا شارج كيو صافي. هاكي في هذه الحاله دونك كنرسموا السيلندر باش نحسبوها. السيلندر هو هذا مزيان. هذا هو السيلندر. لو غايون هو ار دونك نفترضوا المسافه هنايا هي مثلا نفترضوا هي غران ار لو غايون ار صافي. دونك كندرسوا هنايا الحالات. لا بروميير كا كدير لا بروميير كا دونك لا بروميير كا si petite r supérieur ou égal à grand R. Donc, je vais la première petite r. Cette r, il y a la surface, le rayon de surface de Gauss. Ou grand R, il y a la surface des cylindres. Fait de là, qu'est-ce que j'ai petite r supérieure, fin la surface de Gauss. La petite r, est-ce qu'on automatiquement, est-ce qu'on va à l'extérieur de cylindre. هذا هو petite r. وهذه اش كتسمى؟ هذه كتسمى لا سيرفاس دو غوس. مزيان. هذه كتسمى لا سيرفاس دو غوس سي سا. دونك هذه دونك في هذه الحاله كيو انتيريور est égal à rho مزيان. غتكون rho بي كيو انتيريور بي rho فوا دي في باين هي بي ار اش ار او كاري فوا اش. لو فوليوم ديال السفير راه باين بي ار او كاري فوا اش. بي هي rho فوا بي المهم فوا اش ار او كاري. اش من ار؟ واش بتيت ار ولا غران ار؟ اش عندك هنايا كيو انتيريور دونك لو غايون انتيريور. دونك فين هو لو غايون انتيريور؟ غيكون اوتوماتيكمون هو هذا غران ار. في هذه الحاله في هذا لوكا ار او كاري. دونك اجي دابا نعوضوها في هذه حسبناها هي هذه حسبناها حسبناها في هذا لوكا كدير لي كا هي هذه. دونك اجيو دابا نحسبوها نعوضو هي دوك نعوض هي 2 بي ار اش فوا او ار est égal à rho p r au carré fois h divisé par epsilon 0. Ça fait. Donc, on va simplifier par P
غنسامبليفيو عاوتاني في اش. دونك صافي هي هذيك. دونك فينالمون ار est égal à rho r au carré. Donc rho r au carré sur 2 epsilon 0 petite r. صافي. هذه درنا الحالة الأولى. دونك دابا نديرو الحالة الثانية. سي بتيت ار انفيريور أو إيكال à ار. صافي. هذه دونك فينالمون دونك هذه نديرو كاع. دونك هي هذه في الحالة. دونك نديروها كاع هنا. دونك باينة هذه. صافي هي هذه. دونك نديرو الحالة الثانية. دوزيام deuxième cas, si petit r inférieur ou égal à grand R. دونك هاد petit r نعاود عاوتاني. هاد petit r هي لوغايون ديال لا سيرفاس دو غوس. انت اللي كتحددها. صافي انت اللي كتحددها. هنا في هاد الحالة petit r supérieur ou égal à grand R. grand R راه لوغايون ديال هذيك ديال السيلندر، حيت قالوها لينا في التمرين. هو سيلندر انفيني دو غايون ار، حيت هذا هو هذا ليكزارسيس. فهمتي؟ دونك كنحددو دابا الاورين. دونك دابا اش غنديرو؟ غنرسموها عاوتاني. ها هي باش تبان للطالب. ها هي السيلندر. دونك هي هادي زيت مزيان. لو غايون دائما لو غايون ديال السيلندر راه هو هذا، قالوا هنا كون ار. في هذه الحالة ها هو فين غتكون هنا بتيت ار انفيريور. واش تكون لا سيرفاس تكون هنا ولا في الاكسترن ولا الانترن؟ غتكون انترن. كتحدد كدير لها هكا كتبينها. هذه هي بتيت ار. هذه هي السيرفاس دو غوس. صافي. دونك في هذه الحالة كيو انتيريور est égal à rho دائما rho بي اش ار كاري. اش من ار كاري؟ عندنا كيو انتيريور. فين هي كيو انتيريور؟ واش هادي ولا هادي؟ غتكون بتيت ار في هذه الحالة. هذا هو الفرق بين هنايا وهنا. كيو انتيريور في هذه الحالة غتكون بتيت ار كاري. دونك ردوا البال اخواتي الطلبة، ردوا البال هنا، ردوا البال بين هاد الكا. لا سيرفاس دو غوس كنشدو كيو انتيريور لو غايون ديال كيو انتيريور. وهنا فين كيوقعوا بزاف الطلبه في الاخطاء اللي كيديروها بزاف. كيقول لك اش من ار، واش بتيت ار ولا غران ار؟ دونك رد البال. كيو انتيريور كتشوف له اش من لو غايون. حدد لا سيرفاس دو غوس هي الاولى، عاد كتشد لو غايون. اش من لو غايون كيبان لك في الشكل. دونك بي ار اش ار. دونك كنعوضو كنديرو هادي صافي. كنديرو كنطبقو هادي. دونك هادي كنحطوها نيشان صافي. هادي راه ما كتغيرش. هادي ما كتغيرش ديما بتيت ار، حيت هادي كتغير لا سيرفاس دو غوس. هادي ديما هي كونستانت. صافي. هادي لا سيرفاس ديال غوس بتيت ار، ديما بتيت ار. شكون اللي كتغير؟ هاد كيو انتيريور، لو غايون ديال كيو انتيريور. هنا فين كاين المشكل، البياج. دونك بي غو بي ار كاري اش سور ابسيلون زيرو. كتحطها نيشان. دونك باش نسامبليفيو غادي نسامبليفيو هنايا بي. ها عندك هنا واحد اير غتمشي واحد اير هنايا. اش غتمشي فينالمون. دونك الا درتيها اخي الطالب، الا درتيها غتلقى فيها غو ار سور 2 ابسيلون زيرو. صافي هذا هو. دونك بروميير كا إلا عندك ار سوبيريور إيكال ار غتكون عندنا هادي. سي ار انفيريور إيكال ار غران ار كتلقاو فيها لو شون هادي. هذا هو لو شون إلكتروستاتيك
ديال سيلندر انفيني. كنتمنوا الطلبه الا كان شي مشكل مرحبا قولوا عليا في التعليق، نجاوب لكم ان شاء الله في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. اذا هذا ما كان ان شاء الله. حتى دونك بالنسبه لاس 2 نحاولوا ان شاء الله غنديروا اناليز ان شاء الله، وغنديروا ليكتريسيتي ان شاء الله، وحتى الثانيه بكالوريا نحاولوا ان شاء الله نرجعوا ان شاء الله معهم. اذا السلام عليكم.